آخر أخبار الترجي الرياضي التونسي إلياس بوزيان. فيما يخص مستقبل الظهير الأيمن، الفرضية الأقرب حالياً هي مواصلة المشوار مع الترجي الرياضي التونسي أونوتشي أوغبيلو وتجديد العقد. اللاعب عبر عن رغبته في تحسين وضعه المادي مقارنة بالعروض التي وصلته، وهو لا يمانع التجديد شرط تلبية مطلبه المالي. إدارة النادي اقترحت عقداً جديداً يمتد لعامين مع رفع الأجر الشهري إلى نحو 70,000 دينار، لكن اللاعب غير راض عن العرض، خاصة أنه يتقاضى حالياً أقل من 50,000 دينار. نضال العيفي. الظهير الأيسر نضال العيفي أمضى منذ مدة عقد انضمامه للترجي الرياضي التونسي بصفة رسمية، لكن الإعلان عن الصفقة تأخر بسبب إشكال قانوني مع فريقه السابق الملعب التونسي. الملف في طريقه للتسوية. للتذكير، مدرب الفريق ماهر الكنزاري هو من طالب بانتدابه. معز الحاج علي على أبواب باب سويقة. تم الاتفاق على كل التفاصيل مع متوسط ميدان فريق الاتحاد الرياضي المنستيري معز الحاج علي بعد اجتماع جمعه برئيس النادي. حالياً تنتظر إدارة الترجي إتمام الاتفاق الرسمي مع فريقه لإغلاق الصفقة. ملف أجوستين منظور يقترب من الحسم. من المنتظر أن تقدم إدارة فريق الترجي الرياضي التونسي عرضاً جديداً ونهائياً لفريق اللاعب الأرجنتيني الفلسطيني أجوستين منظور بعد توقف المفاوضات السابقة بسبب خلاف مادي. العرض السابق قدر ب400,000 دولار، فيما يطالب الفريق الأصلي بمبلغ لا يقل عن 800,000 دولار في انتظار ما ستحمله قادم الأيام من جديد. أدم كوليبالي. الصفقة متوقفة. صفقة الجناح المالي أدم كوليبالي لاعب فريق الهلال السوداني متوقفة حالياً بسبب خلاف مادي، حيث اعتبرت إدارة الفريق السوداني العرض المقدم من الترجي دون المأمول مقارنة بقيمة اللاعب. مهاجم إفريقي جديد في الطريق. 3 أسماء إفريقية بارزة مطروحة لتعزيز خطة قلب الهجوم، من بينها اسم المهاجم التنزاني مبوانا علي سماتا لاعب فريق تي بي مازامبي سابقاً، الذي تم اقتراحه من طرف أحد وكلاء الأعمال، وقد يكون إضافة قوية للفريق. يان ساس. لا عرض رسمي ومصير مجهول. لا وجود لأي عرض رسمي بخصوص اللاعب البرازيلي يان ساس، ومصيره سيتحدد عند عودته إلى تونس، مع الإشارة إلى أنه لم يعلم الإدارة بعد بموعد عودته الرسمي. رودريغو رودريغيز باق في الترجي الرياضي التونسي. المهاجم البرازيلي رودريغو رودريغيز لا يزال على ذمة الفريق، ولم تصل بشأنه أي عروض رسمية. الإدارة ترفض فسخ عقده وتعمل على تسويقه منذ مشاركة الفريق في مونديال الأندية، وهو ما يفسر إشراكه مؤخراً رغم مستواه المتواضع. إلياس مكوانا. تم تحديد القيمة المالية لبيعه ب1,000,000 يورو، وتم إعلام اللاعب الجنوب الإفريقي بأنه خارج الحسابات الفنية للفريق بقرار من المدرب ماهر الكنزاري، رغم عدم تحمس الإدارة للتفريط فيه. محاولات فسخ عقود. إدارة نادي الترجي الرياضي التونسي برئاسة السيد حمدي المدب تواصل محاولاتها من أجل فسخ عقدي المهاجم الغامبي كيبا سوي ومتوسط الميدان الطغولي روجي أهولو بالتراضي، لكن الثنائي ما يزال رافضاً لفكرة المغادرة حتى هذه اللحظة. الغربلة المرتقبة إلى حدود اللحظة. لا توجد نية واضحة لدى إدارة النادي بقيادة حمدي المدب أو الإطار الفني لإجراء غربلة كبيرة كما كان متوقعاً، ومع ذلك كل شيء يبقى وارداً في الأيام القادمة. معتز زدام. اللاعب سيغادر الفريق رسمياً بقرار مباشر من رئيس النادي حمدي المدب لأسباب نفضل عدم الكشف عنها في الوقت الراهن. ملف الشبان.
سيتم خلال الفترة القادمة تعيين لجنة فنية مختصة وهيكلية لتطوير أداء فرق الشبان وتحقيق نتائج أفضل. القرار جاهز وسيتم الإعلان عنه قريباً.